يكون guys رح خيم انا والمتابعين، تخييم يعني معنا المتابعين الحلوين. اول شي معنا اختي وبستي ميسو، وعندنا متابعتي الحلوة آية، وعندنا ملاكي الحلوة. رح نخيم بالغابة ورح نشوف شو رح يصير معنا، ويلا let's go. okay guys، طبعا هلا رح نورجيكم الخيم اللي سويها نحن والمتابعين. طبعا ميسو طلعت، عشان كذا صرنا ثلاثة بس. so let's go. okay guys، مثل ما انتم هلا شايفين هاي خيمة آية. طبعا شوفوا كيف زينتها من هون، حطت لها كتير اشياء وحطت لها هون حمام. طبعا انا حبيت فكرة انه حطت حمام، كتير حلوة الفكرة. وحطت هون غرفة هون يعني ملابس تجنن، وحطت هون هدايا كتير حلوة. wow بصراحة اقيمها 10 من 10، كتير تجنن. هلا خلونا نروح لخيمة ملاك. okay guys، خيمة ملاك كتير حلوة وحاطة فيها اضواء بتجنن، وحاطة هون guys هدايا، وهون اضواء كمان. وشوفوا الخيمة احلاها صارت تجنن ومريحة guys. wow الخيمة حرفيا تجنن. هلا رح نروح لخيمتي. okay guys، طبعا هاي خيمتي، انا حطيت هون شي اكله، حطيت فوانيس رمضان، وهون كتبت خيمة جودي. و guys حطيت هاي هون، يعني ما حطيت اضواء guys، بس it's okay عادي يعني. okay guys، طبعا هلا رح نعمل تحدي اللي بيطلع شي اول، مثلا انا بطلب شي منهم وهن بيطلعوا. so let's go يلا. okay guys، طبعا اللي بيطلع هلا بنطال اخضر. يلا بسرعة تعالوا guys نشوف مين رح يطلعوا اول. guys يلا يلا بسرعة التحدي. okay guys، طبعا طلعت آية. okay guys، طبعا هلا بيطلع عصير زهري. يلا بسرعة، مين رح يطلع عصير زهري؟ يلا يلا بسرعة بسرعة. فازت. okay guys، فازت ملاك. هلا رح نعمل الجولة اللي بعدها. okay guys، طلبت منهم بنطال ازرق، رح نشوف مين رح يطلع. guys ملاك طلعت قبل آية، it's okay عادي.